عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي، هذه الحلقة رقم 610، ولا زلنا في موضوع الصلاة الشيطانية، والي الصلاة أو الإمام الذي تكون مهمته أن يؤم الناس في الصلاة، الخليفة، وبعد كده طبعا يعين ولاة على الولايات أو الأقاليم، وكل والي يكون اسمه والي الصلاة. وهذا في حد ذاته يدل على أن الصلاة كانت أساسا بالنسبة له. ليست الصلاة الإسلامية التي تأمر بالفحشاء والمنكر، ولكن الصلاة الشيطانية التي تأمر بالمنكر وتأمر بالفحشاء. من أجل هذا بقى كانت يعني التفريط في الصلاة من حيث الشكل يعني حاجة فظيعة جدا. وكان المدح بالصلاة حاجة مهمة جدا. ويمكن حتى واحد زي عثمان بن عفان هو اشتهر بحاجتين: أنه كان فاسدا، كان حرامي، وكان مشهور بحكاية ان هو يعني يقوم الليل ويصلي ويقرأ القرآن، جمع بين الاتنين. وفي نظره ان هو يعني صلاته وقيام الليل وقراءة القرآن تبرر له ما يفعل، يعني زاد لهم الشيطان سوء أعمالهم يعني. اقترن فساد عثمان بقيام الليل يصلي ويقرأ القرآن، حتى بلغت الروايات في حكاية صلاته. يعني ابن سعد بيقول لك ايه، يقول لك ان عثمان كان يحيي الليل فيختم القرآن في ركعة. يا نهارك مش فايت يا ابن سعد، معقول؟ يعني ابن سعد متوفى 230 هجرية، لكن بقى في عاش في العصر اللي هو يقدس الخلفاء الفاسقين، فبالتالي بقى عثمان كان فاسد، فيجبروا الفساد بتاعه بانهم يعملوه بقى يقرأ القرآن كله في ركعة. ماشي، طيب ماشي، واسعة هي شوية دي يعني، ماشي معلش. رواية تقول قال فنظرت في عثمان بن عفان فتنحيت فتقدم فقرأ القرآن في ركعة ثم انصرف. الله، يعني صلى ركعة واحدة قرأ فيها القرآن ومشي. حاجة جميلة جدا. ولما قتلوا عثمان قالت زوجته يعني نائلة بنت الفرافصة، قالت للثوار اللي قتلوه لقد قتلتموه وإنه ليحيي الليل كله بالقرآن في ركعة. قالت يعني هي قال في الوقت ده بقى سابت جوزها اللي هو مقتول، وقعدت تقول في المناقب بتاعته وتخطب. طبعا ده كله كلام فارغ. ورواية عثمان بن عفان صلى بالناس ثم قام خلف المقام فجمع كتاب الله في ركعة. مش عارف ايه الموضوع ده، كلهم مصمصمون على ان عثمان بن عفان في ركعة واحدة يقرأ القرآن كله. لكن بقى حط مقابل ده الفلوس اللي سرقها. وبرضه ابن سعد برضه يرى ابن سعد ما تركه من ثروة لعثمان، فقال كان لعثمان بن عفان عند خازنه يوم قتل 30,000 درهم و500,000 درهم، يعني 30 مليون درهم و500، و50 و100 ألف دينار، يعني 150,000 دينار. فانتهبت، يعني جماعة اللي قتلوه راحوا ناهبين المال بتاعه. وبعضهم قال لك يعني نستحل مال عثمان ولا نستحل زوجته، وكانوا عايزين برضه يغتصبوا زوجته. طبعا دول كلهم صحابه يا اخوان. ويقول لك وكان و100 ألف دينار فانتهبت وذهبت، وترك 1000 بعير بالزبدة ولا بالربدة ولا بالربزة وإلى آخره، وترك مش عارف إيه بقيمته 200,000 دينار. ده راجل كان بيصلي بيقرأ القرآن في ركعة وعمال بيجمع الأموال. طب إزاي يجتمع ده مع ده؟ إزاي هلاقي وقت يعني يشتري ويبيع ويكدس الأموال إلى آخره؟ لكن هو ده بقى الهجس بتاعه. فالفاسد يسندوا له بقى كرامات في الصلاة بتاعته وإنه عابد. وده طبعا عبد الله بن الزبير برضه كان من أوسخ الناس. كان بخيل وكان رمة قوي. وده التاريخ بتاعه يعني. واحنا عاملين كتاب اسمه الفتنة الكبرى الثانية عن عبد الله بن الزبير.
وبرضه يعملوا لك روايات ان هو كان لما بيصلي كان مش واخد باله من اي حاجه، مع ان الراجل ده لما يعني حوصر في الكعبه وهو عايز يعرض الكعبه للخطر، لانه هو لو هو عايز كان راح في اي اقليم، لكن له عايز في الكعبه عشان خاطر يعني ايه، مش حد يتعرض له. وين تعرضوا له وجت حجر بالنار من المناجيق بتاعت الامويين وجت على الكعبه، فبدا تحرقها، كان ممكن ينقذ الكعبه من الحرق، لا سيبوها، ساب النار تحرق الكعبه عشان خاطر يشنع على الامويين. ده الراجل ده بقى هو اللي كان بيقول لك بيصلي وبيقعد في الصلاه مش عارف لغايه لما يجي الطير ويقف على قفاه وما بيحسش بيه. طبعا كله هلس. آه فالفاسد بيزودوا قوي في الكرامات بتاعته في الصلاه. في نفس الوقت الواحد اللي هو بي يعني يتهاون في الصلاة بتاعته، كان فعلا بقى دي حادثة تاريخية حقيقية كانوا بيثوروا عليه. يعني مثلا عمر بن الخطاب عزل المغيرة بن أبي شعبة والي الصلاة على البصرة. ليه؟ بسبب اتهامه بالزنا. ناس راحوا فلقيوه لا مؤاخذة مع واحدة مشهورة بالزنا، فلما جه يصلي فرجعوا لا ما تصليش بقى، ده انت طلعت ابن كذا. تكون ذكر عزل المغيرة عن البصرة ولاة موسى في هذه السنة، عزل عمر المغيرة بن شعبة واستمع على موسى ومرأة نشخص له في المغيرة بن شعبة في ربيع الأول. وطبعا كذا ضبطوه يزني بامرأة، ضبطه خصم له أبو بكر وأشهد عليه قوما. أبو بكر بص كده ليه عمال نايم مع الولية، فراح جاب ناس وقال شوفوا الولي بتاعنا بيعمل ايه، قلة أدب. فلما خرج بعد كده، بعد لما خد مزاجه وراح يصلي بيهم، فلما خرج المغيرة الى الصلاة منعه ابو بكر، قال له لا ما تصليش انت راجل نجس. وكتب الى عمر بذلك، فبعث عمر ابا موسى اميرا على البصرة. يعني هنا برضو دليل على ان يعني الصلاة بتاعتهم تنهى عن الفحشاء والمنكر، لكن يعني لا مؤاخذة تأمر بالفحشاء والمنكر، هو بيرتكب الفحشاء، لكن يعني ما يصحش ان انت تضبط يعني تنضبط الى اخره. الوليد بن عقبة بن ابي معيط، طبعا عقبة بن معيط ده كان من الناس اللي هم بيؤذوا النبي على حسب ما جاء في الاخبار يعني. عينه عثمان واليا للصلاة، فكان يسكر ويصلي وهو سكران، يعني يسكر وهو سكران يصلي بالناس. تقول الرواية الوليد سكر وصلى الصبح بأهل الكوفة 4، ثم التفت وقال أزيدكم أزود لكم، أعمل أصلي لكم الصبح 8 ركعات مثلا. فقال ابن مسعود ما زلنا معك في زيارة منذ اليوم، وشهدوا عليه عند عثمان، فأمر عليا بجلده، فأمر يعني فجلده عبد الله بن جعفر. فلما علم عثمان في شرب الخمر عزله ولا سعيد بن العاص. يعني ده راجل بقى كان صاحب مزاج وكان بيشرب خمره وبيصلي بالناس وهو بيشرب خمره لانه كان والي الصلاه، فاشتكوا منه. يعني هنا بقى يعني المحافظه على الشكل، على شكل الصلاه، واحد يتهاون بيها، واحد بيسكر، واحد بيزني، يقولوا لا عيب، الصلاه دي مهمه جدا. لكن تقتل الناس وكذا وكذا لا، ذاتس اوكي. تسرق ذاتس اوكي. حاول يزيد بن معاوية لما تولى الخلافة أنه يسترضي الأنصار، فاستقدم زعماء الأنصار إلى هناك وأنعم عليهم واداهم فلوس وبتاع، وبعدين هم لما رجعوا خلعوا خلعوه من الخلافة، وقالوا بقى إن قدمنا من عند رجل ليس له دين يشرب الخمر ويعزف بالطنابير ويضرب عنده القيان ويلعب بالكلاب ويسامر الفتيان، وإنا نشهدكم أن قد خلعناه. فأجابهم الناس يقولون عن يزيد قلعناه كما نخلع نعالنا. وبايعوا عبد الله بن حنظله الأنصاري أميرا عليهم. وكان في واحد اسمه المنذر بن الزبير بن العوام مما نحرض على يزيد بن معاوية، وكان برضو انضم للثوار في المدينة وقال لهم إن يزيد والله قد أجازني ب100,000 درهم، وأنه لا يمنعني ما صنع إلا أن أخبركم خبره وأصدقكم عنه. والله إنه لا يشرب الخمر وأنه لا يسكر حتى يدع، يعني يترك الصلاة. وفي فتنة ابن الزبير بقى وظهور المختار بن عبيدة ابتدوا برضو نفس الموضوع في حكاية الصلاة
وان المختار بقى عامله انه راجل بيصلي كويس قوي وبتاع، فعشان خاطر كده استمال الناس. وحتى في ثورة ابن الأشعث على الحجاج كانت حجة الثوار على الحجاج أنه طاغية، سفك الدم الحرام وأخذ المال الحرام وترك الصلاة. الحجاج مش ترك الصلاة الحقيقة، لكن هم عشان خاطر شنوا عليه قالوا هذا. لكن في كل الأمور أن الصلاة كانت صلاة شيطانية تأمر بالفحشاء وبالمنكر، وانت اقتل واسرق وكذا وكذا، لكن قدام الناس تبقى الراجل ايه، مية مية. اهلا وسهلا بكم احبابي، برنامجكم عزيز القرآن في قراءة القرآن في موقع القرآن. تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.